سألت البحر. سألت البحر عن عينيك حين استيقظ البحر فهاج الموج. يا للموج هل يخفى له سر، روى قصصا وأشواقا فحلق في المدى طير. فيا للشوق في عينيك غنته الربى الخضر. رأيت الأفق في عينيك يرسم لونه الفجر. نهلت فما ارتوى ظمئي وطوع بناني النهر. فمن غير العيون السود لا ماء ولا خمر ولا دفء يرد الروح حين يعربد الكر.